كلنا ننضبط يا جماعه. لكن المصلحه العامه دلوقتي كابتن عبد الرحمن بتقول ان انا الغي الدوره المجمعه واقول الدوري خلاص. اللوائح بتقول لو الدوري اتلغى يبقى مناصفه بين الاهلي والزمالك. دي اللائحه كده، دي اللائحه اللي موجوده. دي ايه ده دي موجوده؟ هي اللائحه اللي حسابهم يعني في اللائحه انه لو اتلغى. هي اللائحه اللي موجوده لو الدوري اتلغى مناصفه بين اول المجموعه الاولى واول المجموعه الثانيه. المتصدرين والمتصدرين دلوقتي اول المجموعه الاولى واول المجموعه الثانيه. لكن في 3 اراء داخل اتحاد الكره يعمل الدوره الرباعيه بس عشان يحدد البطل. يعملها فين يعني؟ بره؟ في الغردقه. يعملها اسمه مش بره مصر، يعملها اسمه بين الاهلي والزمالك، يعني يتلغي اللقب او يعني. اعتقد الاوقع الثالثه دي يعني. شوف، هو المناصفه مشجعه لحد كتير. يعني المناصفه لان في كذا موسم حصل فيه مناصفه والى خلافه. لكن الحل الاوقع ان مفيش ورسمي، وبنعذر اتحاد الكوره. بنخترع احنا. طب ما انت برضه مناصفه، طب ما لازم مناصفه بالاربع فرق بقى. بص صح ولا مش صح؟ بص يعني انا دلوقتي لما انا ضمنت مكان في الدوره الرباعيه، انا حقي ان انا اسيدي كنت هاخدها. مش عندنا كابتن احنا نادي انبي ده مثلا كابتن طارق العشري في دماغه جدا ان هو ياخد. هو احنا مش عندنا ازمه لوائح؟ لا طبعا. وعايز اقول لك حاجه، لو الدوره الرباعيه تمت يعني لا يعني خلاص. يعني انبي من الفرق اللي ممكن يعني 3 ماتشات، كل فرقه هتلعب 3 ماتشات، اللي هو مثلا كارت احمر في اول ماتش من الماتشات يطلع منك الدوري. انتهت القصه. انا بتكلم في كده انه برضه ظلم ان هو احنا مشكلتنا يا كابتن عبد الرحمن دايما في ايه؟ في اللوائح. يعني انا عايز اقول لك حاجه، في فرق ممكن تكون لو عارفه من البدايه